الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا ومولانا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. يا رب تكونوا بألف خير وفي تمام الصحة والعافية، ودايما كده مشرفين قناتكم قبل ما تكون قناتنا المتواضعة، قناة عالم نانا وماما. متشكرة جدا على تعليقاتكم الجميلة لينا، وإن شاء الله بإذن الله نقدم لكم كل مرة فيديو أحسن من اللي قبله بكتير. النهاردة ماما هتعمل معاكم طريقة الكاتشب العادي والكاتشب الحار، طريقة سهلة جدا وما فيهاش أي صعوبة. السلام عليكم يا أجمل متابعين وأجمل مشاهدين وأجمل حبايب لينا. الأول نبتدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. طبعا احنا جبنا الطماطم اللي احنا جبناها ووريناكم المشتروات وعملنا منها صلصة جميلة جدا. هتعجبكم. امشوا على زي ما انا عاملة وجربوا، حاجة بسيطة كده جدا، ولو عجبتكم اعملوا. هي حلوة قوي قوي، وبعمل لكم حاجات ما تاخدش منكم وقت في ايام رمضان، في ايام ده يعني حاجة بتنجز معاكم بسرعة. دلوقتي احنا عندنا 2 كيلو، هعمل 2 كيلو كاتشب. هعمل نص حار ونص عادي، او نص اخلي نص حار وكيلو ونص عادي. عشان كيلو ونص عادي؟ لا لحظة، 3/4 عادي والربع حار. ايوه. عدوة الشطة، مع اني انا اللي بعشق الشطة. طبعا القوطة لازم زي ما انتوا شايفينها بتكون مش جامدة. شايفين عاملة في ايديا ازاي اهي، انا اللي مخليها معتمدة كده، طرية وتكون حمرا جامد عشان تاخدوا منها احلى كاتشب. ما تكونش شوف عاملة ازاي الطماطم، بسم الله ما شاء الله. بس هي الكاميرا معانا مش عارفة بتخليها صفرة ليه، مع انها حمرا قوي في ايدي. اهو هنقطعه تقطيع عشوائي كده. ده احنا ما قلناش على المقادير، معلش. مش مشكلة، عادي هنقولها دلوقتي. اهو معايا هنا كوباية خل. الكيلو بيتحط له نص كوباية، وفي ناس بتحط كوباية الا ربع. انا بديكم المقادير المظبوطة اللي بتبقى زعقة قوي تبقى المظبوطة. كوباية خل، كوباية سكر، كوباية مية. معايا هنا معلقة ونص توم بودر عشان اعمل 2 كيلو. بصل بودر، ملح، معلقة ملح صغيرة، فلفل اسمر. يعني في ناس بتحط نشا، ممكن نحط نشا ممكن ما نحطش نشا، بس انا يعني افضل ان ما نحطش، نسيب الحاجه منكهتها. في ناس بتحط بابريكا. القوطه معايا حمرا جدا وحلوه قوي زي ما انتم شايفينها، مش محتاجه ان نحط بابريكا ولا اي حاجه اغير طعمها. خليها على طبيعتها زي ما انتم شايفين. القوطه بسم الله ما شاء الله ما فيهاش حاجه خضرا خالص اهي. شايفين قلب القوطه عامل ازاي؟ هنقطع الطماطم ونرجع هنقطعها ونرجع لكم تاني. كمان لو انتم مش عايزين تحطوا بابريكا والقوطه معاكم يعني مش حمرا قوي كده، بنجر، حته بنجر على الاقل، حاجه صحيه وحاجه جميله جدا. لو القوطه يعني معاكم مش حمرا قوي، حطوا بنجر، وانتوا لما تيجوا تصفوها هيطلع في التصفيه، مش هيتضرب في الخلاط ولا حاجه، بتشيلوه بايديكم. هخلصها بالتقطيع وارجع لكم. كوبايه الا ربع عشان ما يبربخش، ونلحق نسبك البتاع ده ويتبخر. القوطه لما تستوي انت حطيتي 3/4 كوبايه الا ربع عشان الميه هتنزل كتير، وانا مش عايزه اخد وقت فيه لما نيجي نصلصه. زي ما انتم شايفين القوطه بسم الله ما شاء الله كده تشغلي وتتسلق معانا جامد قوي، ونبقى نصفيها ان شاء الله. نرجع لكم اهو. خلاص احنا كده خلاص هنشيلها من على النار. هحط كوبايه الخل، هحط كوبايه السكر، هحط الثوم البودر، بصل البودر،
الملح، معلقه ملح حسب حبه فلفل اسمر، يعني معلقه صغننه جدا فلفل اسمر. الحاجات دي كلها هضربها بالبلندر. كل الحاجات دي يعني هضربها بالبلندر خالص جامد جامد، وبعدين هرجع اصفيها. ضربته بالبلندر طبعا عشان احنا مش هنعرف نضربه في الخلاط. بسم الله الرحمن الرحيم. صفيه بردك في المصفى. هو طعمه دلوقتي من قبل ما يغلو، من قبل كده العيال بيدوقوه هيجننوا عليه. حاجة مضمونة عن بتاع بره، طبعا، ده وحاجة مش نضيفة. مضمون خالص. ولا حطينا بابريكا ولا حاطين اي حاجه، كله حاجات من البيت وكله حاجات صحيه، وقلت مواد حافظه وبتاعها، ومش هيقعد عشان المواد الحافظه. احنا عندنا بيعشقوا الكاتشب. هنصفيه ان شاء الله ونرجع لكم. هنصفيه خالص من البذور من اي حاجه فيه وهرجع لكم. وده هنحط لهم ايه الكاتشب بتاعهم اللي هم عايزينه. مش حار؟ كفايه كده عليكم ولا ايه؟ كتري. لا مش هكتر لكم، وما انا بحبه. انا بحب الحار. ايه دخلت لي حار فين بقى؟ بس حرام، انت انانيه. اهو ده خلاص عملت اهو. العيال ضايقينه جميل، بس هحطه بقى ايه يتسبك على حسب ما احنا عايزين. شوف لونه جميل ازاي. يتسبك بس حسب ايه. مش هحط نشا، مش هحط اي حاجه. مش عارفه مش محتاج اي حاجه. الكاميرا مش مديها حق. طب اقفل الفلاش كده جايز يجي لا كويس. جربت بيبقى بهتين، مش مشكله. جربي كده يعني. بس هو يا جماعه لونه والله طب احمر ارفعي ما شاء ايدك الله. لفوق. ما تحطيش الكاميرا في حلوه ما شاء الله. لونه جميل جدا جدا. مش عارفه الكاميرا عامله شويه يعني. ابعدي طب الفلاش شويه كده. لونه تحفه تحفه. لونه احمر وجميل بلون الكاتشب اللي بنجيبه احلى. طبعا ده الحار. ده انا كنت عاملاها هريسه ومصفياها. ده الشطه الحار اللي انا الكاتشب الحار على فكره بحرق قوي كفايه. مالكيش فيه. زي ما انتوا شايفين احنا ما بنحبوش قوي، عشان كمان لسه لما يتحط في التلاجة هيتقل اكتر. ولا نشا ولا اي حاجه ولا اي اضافات. بيلمع بسم الله ما شاء الله زي ما انتوا شايفين اهو، زي الطبيعي اهو. معلش عشان ازاي الموبايل. وده اهو طلعنا بص منه البذور قد ايه، اللي هو بشطه، اللي هو هريسه سبايسي. طبعا دي حطيتها هنا، مش هقدر احطها هنا تاني. ليه؟ هتخلي اللي هي العادي مش هتشطشط، لان دي انا عاملاها مشطشطه جامد جامد كده. خلاص وسمكه جميل جدا، حلو قوي، ولا نشا ولا اي حاجه، لمعته روعه اهو. لمعته روعه حلوه قوي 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 كده. مش هتقله عن كده ولا احط نشا ولا احط حاجه. هخليه بطبيعته وطعمه الروعه اللي احنا ضايقينه ده. تحفه. ولسه لما يبرد هيتقل اكتر اهو. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله على الجمال وعلى الشكل وعلى كله. واضح بقى، هو لونه واضح. لا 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 جميل. بسم الله ما شاء الله. هنحط بقى الحار حبيب قلبي ده اللي غيظهم يتسبك بالمره. طعمه احلى كمان من ده اللي احلى من العادي. لا ده طعمه احلى من العادي اللي هو الحار. لو بص لما صفيته ناعم جدا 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 زي الحريره، ولا في اي
اي حاجه كده ولا كده، نعمله بس كده بالطريقه. لا ده ان شاء الله يتسبك، الحار بتاعنا بقى يتسبك ونرجع لكم يبرد شويه. هعبي ان شاء الله العادي ده يبرد بس شويه، واحطه في ده في بتاعه الكاتشب اهي. احط القمح وابقى اعبيه، وادي الفتحه بتاعته. تبقى والله العظيم طعمه مش عشان انا عاملاه، اجمل واجمل واجمل واحلى من اللي احنا بنجيبه من بره. وبسم الله ما شاء الله على قوامه اهو، شايفين عامل ازاي اهو، بيلمع ازاي، ولا اي حاجه غير الاضافات اللي انا حطاها لكم. جربوه بطريقتي وهيعجبكم قوي. ولا حطيت نشا ولا حطيت اي حاجه، سبته بطبيعته اهو. يخلص التاني ونعبيه ونوريه لكم. خلاص اهو، ده كاتشب اللي هو بالشطه. نعبي ده وبعدين ابقى افضي ده. جميل. لا عشان الشطه يلا. ما بتعبش. شفتوا بقى تقيل ازاي اهو. شايفين طوله عامل ازاي، ولا حاطين نشا ولا حاجه اهو. بسم الله ما شاء الله، بسم الله الرحمن الرحيم. بيلمع ولونه جميل. كاتشب اجمل من اللي والله يا جماعه اجمل من اللي بنجيبه مليون مره. يعملوه زي ما انا عاملاه كده بالظبط واتفرجوا على جماله. تاني بقى اعبيه ببطرمانات عشان يبقى باين ده من ده اهو. هاتلي طبق صغير اهو. ده بقى السبايسي كاتشب اللي هو بالشطه. والله اللي بيحبوا الشطه ان قلتلكوا ده طالع كمان اجمل من التاني. طبعا ما كترتش عشان شايفين سمكو داخل في مناخيري. تحفه ده حبيبي ده. حبيبي شايفين شكله عامل ازاي، لونه على فكره احمر غامق جميل جميل. بس الاضاءه ما اهو. انا عملت عشان اتعمد اوريكم اهو. شايفين اهو كاتشب، كنت كتبت لكم كاتشب. شايفين اهو. ايه رايكم في لونه؟ ولسه ده سخن، ده هيبرد كمان وهيتقل قوي اهو. شايفين سمكو ولا عليه اي اضافات لا نشا ولا اي حاجه. لسه هيتقل كمان في التلاجة. والله يا جماعه طعمه مش قادره. دوقي طيب اللي مش حار ده. هم عاملين الحصى فيه من بدري عايزين يحمروا بطاطس. هو ده الحار ولا العادي؟ لا ده العادي. زي العسل. جميل حلو قوي قوي. والله يا جماعه انضف من بتاع بره اللي مش مضمون. ده فيه ايه؟ البطرمانات دي نضيفه جدا وغسلينها ومعقمينها. طبعا البطرمانات لما بتتغسل بتولع الفرن، وبعد ما بتولع الفرن بتسقي دي كده فيه بتعقم البطرمان كله، مش هيلحق يقعد للتعقيم يعني بسم الله ما شاء الله. قوطه يعني ما تجيبش 7 جنيه ونص. شوف عملت لنا قد ايه. ازازه كبيره دي بتشيل قد ايه؟ بتشيل كتير او كيلو او اكتر. وادي الباقي البطرمانات. بسم الله الرحمن الرحيم. شايفين انا عامله ازاي؟ ملينا بطرمان. شوف احنا بنجيب بقى الكاتشب بكام من السوبر ماركت وغالي قد ايه، والمواد الحافظه اللي محطوطه فيه قد ايه. احنا ما حاطينش فيه. هو احنا فعلا السكر مواد حافظه،
بس حاجة طبيعية، ولا بنحطش حاجات اللي بيقولوا عليها بيجيبوها من الأجزخانة دي، المواد الحافظة، ولا أي حاجة. عاملين حاجة طبيعية ما تضرش أولادنا، ورخيصة جدا خالص، ب7 جنيه ونص، لأن 2 كيلو قطة أنا جايبة 3 ب10. 7 جنيه ونص، بسم الله ما شاء الله. عمل لنا 2 حار اهم، وعمل لنا الازازه الكبيره دي اهو. ده الحار بقى حبيبي انا كده كده معقماه كده، يقعد زي ما يقعد، مش هيجرى له اي حاجه اهو. 2 حار وده عادي اهو، والعينه بتاعتهم اهو كده. العيال هيحمروا بطاطس هياكلوه ده دلوقتي. يلا اقول لكم بقى ايه، اعملوا بطريقتي كده. يعني شوفي الازازه بنجيبها بكام، الكاتشب غاليه جدا، وبعد كده ان شاء الله باذن الله هعمل لكم المايونيز وهعمل لكم كل حاجه باذن الله. قول لهم يعني بحبكم جدا، ودي طبعا طعمه ايه يا لولو؟ روعة يعني. طب بصوا، جميلة قوي. انت كنت هتقول لهم دي طبعا ايه؟ انت كنت هتقولي ايه يا علي؟ دي طبعا جميلة قوي، واحلى من اللي في الشارع، عشان اللي في الشارع دي وحشة، لكن دي اجمل منها بكتير. البيتي جميلة. البيتي جميله. حبيبي اهو دلوقتي اقول لكم يا رب كل اللي بقدمه لكم ولو عملتوها هتستفادوا كميات حلوة وجميلة منها. 7 جنيه ونص عملنا لكم احلى كاتشب عادي وحار وحاجه يعني نضيفه وحاجه. جربوا زي ما انا عملت اللي انا عاملاه بالظبط، باي. وهتشكروني جدا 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 على المقادير اللي انا هشرحها لكم بالظبط. ويا رب كل اللي انا بعمله لكم يعجبكم، واكون عند حسن ظنكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وبحبكم. سلامه. السلام عليكم.